سلام وعليكم. قبل البدء هذا أبرز عناويننا: الجزائر تفجرها بعمل عدائي خطير ضد المغرب، وهذه تفاصيلها. المغرب يعتمد الإعلان السياسي حول الأسلحة المتفجرة ويؤكد مسؤولية الدول التي تزود الجماعات المسلحة. تدريبات عسكرية أمريكية خاصة للقوات الموريتانية، وهذه تفاصيلها. دير لايك للفيديو واشترك في القناة وفعل زر الجرس باش يوصلك انت الاول اخبار المغرب. المغرب يعتمد الإعلان السياسي حول الأسلحة المتفجرة ويؤكد مسؤولية الدول التي تزود الجماعات المسلحة. أكد المغرب اعتماده للإعلان السياسي الذي صدر أمس الجمعة بدبلن خلال المؤتمر الدولي حول حماية المدنيين من الأسلحة المتفجرة في المناطق المأهولة، مؤكدا على مسؤولية الدول التي تزود الجماعات المسلحة بهذه الأسلحة. وأبرز السفير الممثل الدائم للمغرب في جنيف عمر زنبر، الذي ترأس الوفد المغربي ممثلا لوزير الشؤون الخارجية والتعاون، أن الخطر يأتي من اتخاذ القرار الرامي إلى استهداف المدنيين، علما أن الفاعلين المسلحين من غير الدول يعتبرون أنفسهم غير مجبرين على احترام مقتضيات القانون الدولي الإنساني. وتم اعتماد الإعلان السياسي تتويجا لجهود 3 سنوات و6 اجتماعات غير رسمية في مجال تتقاطع فيه مقتضيات حقوق الإنسان والقانون الإنساني وقضايا نزع السلاح. وأبرز زنيبر أن استخدام الأسلحة المتفجرة في المناطق المأهولة يشكل تهديدا خطيرا للبنيات الأساسية والساكنة المدنية التي تعد الضحية الأولى، وخصوصا النساء والأطفال، مشيرا إلى أن ما يفاقم الخطر هو الاستهداف غير الدقيق لهذه الأسلحة. الجزائر تفجرها بعمل عدائي خطير ضد المغرب. ذكرت جريدة مغرب انتيليجنس بأن الزيارة الأخيرة التي قام بها الرئيس الكوبي للجزائر تم خلالها مناقشة عديد من الملفات، وخصوصا ما يتعلق بملف الصحراء وقضية الحرب التي تدعيها ولا زالت البوليساريو مع المغرب. وأكدت الصحيفة بأن الجزائر تفاوضت مع كوبا على تسليم البوليساريو معدات جديدة وأنظمة اتصالات مشفرة بشكل سري من خلال مفاوضات لإبرام صفقة مثيرة لتسليم أنظمة اتصالات مشفرة جديدة يقوم حاليا بتطويرها باحثون عسكريون كوبيون. وأضافت الصحيفة بأن المخابرات المغربية علمت من عدة مصادر مطلعة في الجزائر بأن هذا الملف كان من بين المبادئ الرئيسية للتعاون الثنائي الذي تم التفاوض عليه خلال زيارة الرئيس الكوبي للجزائر أول أمس. وأضافت الصحيفة بأن مصادر استخباراتية مغربية أكدت طلب الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون رسميا من الزعيم الكوبي تعزيز المساعدة العسكرية والحربية المقدمة لجبهة البوليساريو، موضحة بأن من بين هذه المساعدات التي طلبتها الجزائر تم التفاوض على تسليم أنظمة اتصالات جديدة مع هافانا من أجل السماح لضباط البوليساريو بالتبادل بأمان تام والهروب من الرادارات وبرامج المراقبة الإلكترونية للقوات العسكرية المغربية التي ستكون قادرة على التعرف عليهم ومن ثم القضاء عليهم بضربات دقيقة للغاية بواسطة طائرات بدون طيار المتطورة لدى قوات سلاح الجو التابعة للجيش المغربي. تدريبات عسكرية أمريكية خاصة للقوات الموريتانية، وهذه تفاصيلها. أنهت فرقة من القوات العسكرية الأمريكية الخاصة أمس مهمة تدريبية لصالح السرية رقم 2 من القوات الخاصة الموريتانية، وذلك بمدينة أطار شمال موريتانيا. اللواء محمد الشيخ بيده قائد القوات الموريتانية الخاصة أكد في كلمة بمناسبة اختتام الدورة التدريبية أمس الجمعة أن التعاون العسكري بين موريتانيا والولايات المتحدة الأمريكية يمتد لعدة عقود، حيث استفادت من ثماره من حيث التكوين والتأطير وفي مجالات متعددة أخرى. كافة المكونات الرئيسية البرية والبحرية والجوية للجيش الموريتاني، مضيفا أن التعاون العسكري بين موريتانيا والولايات تعزز في الآونة الأخيرة بتوجيهات من الرئيس الغزواني القائد الأعلى للقوات المسلحة، الذي يرى هذه الشراكة خيارا استراتيجيا، ويشكل هذا التدريب تقدما آخر في العلاقة الأمنية
الأمنية القوية بين موريتانيا والولايات المتحدة الأمريكية، وفق السفيرة الأمريكية في موريتانيا، معربة عن ارتياحها لاستكمال هذا التدريب العسكري الذي أنجزته القوات الخاصة الأمريكية مدة شهر لصالح القوات الخاصة الموريتانية، مؤكدة أن الولايات المتحدة وموريتانيا تتعاونان لضمان السلام والازدهار منذ عام 1961، وأن الولايات المتحدة ستواصل الوقوف إلى جانب موريتانيا مع تشجيعها لموريتانيا لكي تصبح رائدة في مجال الاستقرار والأمن الإقليميين. دير لايك الفيديو واشترك في القناة وفعل زر الجرس باش يوصلك انت الأول أخبار المغرب. سلام وعليكم. قبل البدء هذا أبرز عناويننا. عاجل: إسرائيل تعلن على اتفاق تاريخي مع المغرب وهذه تفاصيلها. زيارة الملك ووساطة مع الجزائر ومشاريع بالصحراء. السفير التركي بالرباط يكشف أسرار علاقة البلدين. لماذا أعلنت الجزائر إلغاء جميع فوائد الديون المستحقة على كوبا وهذه تفاصيلها.